السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ابطال سنة رابعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هنكمل النشاط في الدرس الأول، وهناخد الدرس التاني كامل بإذن الله. طيب، المرة اللي فاتت احنا أخدنا الدرس الأول، اتكلمنا عن الكائنات الحية، عرفنا ايه هي، عرفنا الأمثلة عليها، عرفنا ايه هي الكائنات الغير حية، عرفنا ايه الخصائص بتاعت الكائنات الحية، عرفنا بعض المواطن او ايه هو الموطن، عرفنا ايه هو التكيف، والكائنات الحية الصحراوية ازاي بتتكيف مع درجة الحرارة العالية. النهاردة بقى هناخد نشاط على الدرس الأول. النشاط دوت فكرته ايه؟ فكرته ان احنا نستكشف مواطن بعض الكائنات الحية. طب تعالوا كده نتذكر مع بعض يعني ايه موطن. الموطن هو المكان اللي بيعيش فيه الكائن الحي، بس المكان ده لازم يتوفر فيه الغذاء والماء وكل المتطلبات اللي بيحتاجها الكائن الحي. يبقى الموطن بعض الكائنات الحية. احنا عايزين نستكشف بقى النهاردة الكائنات الحية دي بتعيش في مواطن ايه، وهل كل الكائنات الحية بتعيش في موطن واحد ولا طبعا بتختلف المواطن على حسب الكائن الحي. ده اللي احنا هنشوفه النهاردة. الفكرة النهاردة ان احنا نستطيع اكتشاف او معرفة الاماكن اللي بتعيش فيها الكائنات الحية. يبقى احنا عايزين هنا نعرف كل كائن حي بيعيش في مكان او في موطن عامل ازاي. زي مثلا في كائنات النهارده هنعرف ان هي بتعيش في احواض الزهور. احواض الزهور يعني اماكن كده فيها ايه، ازهار كتير، او كائنات حيه او جذور الاشجار الكبيره. وفي كائنات حيه تانية بتعيش في الشقوق الموجوده بين الصخور، وطبعا في اماكن اخرى كثيره. عشان نعرف بقى المواطن ديت ونستكشفها لازم يبقى عندي خطوات امشي عليها. اول حاجه الخطوات بتاعتي ان انا اخمن. يعني ايه اخمن؟ انا مثلا قدامي كائن حي معين، هقوم مفكره كده في دماغي وقايله والكائن الحي دوت ممكن يكون عايش فين. يبقى ايه الاماكن اللي ممكن الاقيه فيها، اللي ممكن يتواجد فيها. اذا التخمين هو التوقع، يعني اتوقع الاماكن التي قد تتواجد فيها الكائنات الحيه. زي مثلا اقول كائن حي ده ممكن يتواجد في احواض الزهور، او في جذور الاشجار الكبيره، او في الشقوق الموجوده بين الصخور. طيب انا دلوقتي خمنت مثلا وقلت ده موجود في احواض الزهور مثلا، يعني اروح انا رايح ايه، رايح عامل بحث في المكان ده. يعني اخرج للبحث عن وجود الكائن الحي، اروح بقى المكان دوت واقعد ادور على الكائن الحي دوت اللي توقعت وجودها بيها. اذا وجدت احد هذه الكائنات اراقبه بهدوء وعناية. ليه بهدوء وعناية؟ علشان الكائن الحي ده ما يهربش. طيب تالت حاجة بقى اعملها هي التسجيل. انا دلوقتي راقبته وشفت الكائن الحي دوت وعرفت مثلا، شفت شكله وشفت لونه، يبقى اكيد هجيب ورقة وقلم واقعد اسجل بقى، اقوم بالتسجيل. اسم الكائن الحي دوت ايه، نوع المكان اللي انا وجدته فيه ايه، شكله ولونه ايه، وهكذا. يبقى التسجيل ان انا هكتب كل حاجة في ورقة. ادوات تساعدنا على الاستكشاف. ايه هي الادوات اللي انا باخدها معايا وانا رايحه اعمل استكشاف؟ قلنا يعني ايه استكشاف، يعني 3 مراحل. اول حاجه التخمين، تاني حاجه البحث، تالت حاجه اللي هو التسجيل. طيب احنا بنحتاج عدسه مكبره. العدسه المكبره ديت ده شكلها بنحتاجها في عمليه البحث علشان ايه، تكبر لي الكائنات الحيه الصغيره. يعني لو في كائن حي صغير خالص انا مش عارف اشوفه بعيوني، او مستخدمه العدسه المكبره ديت عشان تكبر لي الحجم بتاعه. تاني حاجة عندي دفتر الملاحظات عشان تسجيل ما نلاحظه ونكتبه بدقة. بعد كده عندي الكاميرا وديت اختياري لتصوير الكائنات الحية وأماكن وجودها، عشان نصور مكان وجودها مثلا في حالة ان احنا مثلا نسينا المكان دوت ايه، او نسينا مثلا الشكل وكده قبل ما ندونه، فبنصور يكون دليل معانا. أثناء البحث عن أي كائنات حية لا تلمسها بيديك إلا بعد استشارة معلمك أو دليلك العلمي. يعني أي كائن حي لقيته اثناء البحث ما ينفعش تلمسه، لازم الاول تستشير حد كبير علشان يقولك هل هو مثلا ممكن يأذيك ولا لا. بعد كده هناخد امثله على الكائنات الحيه ومواطنها. هنا بقى عايزين نعرف كل كائن حي المكان او الموطن اللي ممكن يعيش فيه. اول حاجه هناخدوها هي العصفور. العصفور او الطيور عامه بتبقى موجوده فين؟ على الاشجار. طب العنكبوت بنلاقيه في اماكن فيها زهور، احواض الزهور. يبقى احواض الزهور اللي احنا قلناها في اول فيديو دي بيبقى متواجد فيها العنكبوت. بعد كده السحلية ديت بتبقى موجودة فين؟ بين الصخور، يبقى في الشقوق الموجودة بين الصخور. ودايما السحالي بتبقى معظمها موجودة في الصحراء، والصحراء دايما مليانة بالصخور. اذا هنا السحلية موجودة في الصحراء، والصحراء فيها صخور، اذا هي موجودة في الشقوق الموجودة بين الصخور. العقرب. العقرب برضو موجود فين؟ اسفل الاحجار، او على الصخور الساخنة، او في ظلال الصخور.
يبقى دايما بيشوف فين الظل اللي احنا شرحناه في الفيديو اللي فات، وبيبقى موجود فيه او اسفل الاحجار. خنفساء الروس ديت هناخدوها بالتفصيل في الدرس التاني. انا اللي عايزاك تعرفوا بس فيها في الدرس دوت مكانها او موطنها فين. برضو بتبقى موجودة اسفل الاحجار زيها زي العقرب، وفي الشكوك الموجودة بين الأحجار زيها زي السحلية. يبقى خنفساء الروس ديت عبارة عن خليط في الأماكن. يعني انت لو حفظت مثلا خنفساء الروس موجودة فين، تقدر انك انت تعرف السحلية والعقرب موجودين فين. او العكس، لو حفظت مثلا مكان السحلية ومكان العقرب، تعرف على طول ان خنفساء الروس موجودة في المكانين اللي موجودين فيهم السحلية والعقرب. طيب الصراصير دي موجودة فين؟ دايما الصراصير بنلاقيها في الأراضي الزراعية بالقرب من نهر النيل، أو في الأراضي عامة، بس بالأخص الأراضي الزراعية. تطبيق خطوات الاستكشاف، احنا قلنا الأول ما يقول استكشاف يبقى كام مرحلة؟ 3 مراحل. أول مرحلة التخمين، البحث، التسجيل. وخلي بالك لأن هما كده بالترتيب، لازم تحفظهم بالترتيب. أول حاجة التخمين، بعد كده بحث، بعد كده تسجيل. فالتخمين هنا ان انا اتوقع اهو، بيخمن يعني بيفكر. بعد كده البحث ان انا ابحث اهو، بستخدم العدسة المكبرة عشان اشوف الكائنات الحية الصغيرة اللي انا ما اقدرش اشوفها بعيوني. التسجيل ان انا يبقى معايا كراسة او دفتر اسجل فيه وادون فيه اسم الكائن الحي، نوع المكان الموجود فيه. والكاميرا اختياري برضو في التسجيل، ليه؟ علشان اصور بيها شكل الكائن الحي ومكانه. بعد كده ماذا تلاحظ اثناء الاستكشاف؟ انا دلوقتي بستكشف، ممكن الاحظ الاحظ مثلا كائنات حيه بتعيش في اماكن رطبه، او كائنات حيه بتعيش في اماكن جافه. واحنا قلنا ايه الفرق ما بين الاماكن الرطبه والجافه في الفيديو اللي فات. الرطبه بيبقى فيها ميه، الجافه زي الصحراء ما بيبقاش فيها ميه. او ممكن الاحظ او استكشف ان كل كائن حي يعيش في المكان الذي يوفر له الغذاء والماء والمأوى المناسب. وده تعريف مين؟ تعريف الموطن. يبقى الموطن هو المكان اللي بيبقى موجود فيه الغذاء والماء والمأوى المناسب للكائن الحي. طيب احنا كده نعتبر خلصنا الحمد لله النشاط بتاع الدرس الاول، يعني خلصنا الدرس الاول كاملا. دلوقتي بقى هناخد مثال بيقول لي صنف الكائنات الحيه التاليه حسب مكان معيشتها او موطنها. الاتنين صح. مديني كائنات حيه صور ليها والمواطن او الاماكن اللي بتعيش فيها، بس طبعا مش مترتبين، المفروض ان احنا نرتبهم. فاول حاجه عندي اللي هو مين؟ العصفور او الطيور بتبقى موجوده فين؟ على الاشجار، يبقى هنكتب هنا رقم 1 او هنكتب تحتها العصفور. طيب بعد كده عندي العنكبوت بيبقى موجود فين؟ قلنا في احواض الزهور، يبقى ديت رقم 2. بعد كده عندي السحليه، قلنا السحليه بتبقى موجوده في الشكوك بتاعه الصخور، يبقى هنا رقم 3. بعد كده عندي العقرب ده بيبقى موجود فين؟ بيبقى موجود في الشكوك بين الصخور او على الصخور الساخنه، يبقى ديت هنا رقم 4. ده بالنسبه للعقرب. خنفساء الروس بتبقى موجوده في الحاجتين، اسفل الاحجار او الصخور، والشكوك بين الاحجار اللي هو الدمج ما بين السحليه والعقرب، يبقى هنا ديت رقم 5. اخر حاجه عندي اللي هو الصرصار بيبقى موجود فين؟ في الاراضي الزراعيه بالقرب من نهر النيل، ديت رقم 6. يبقى احنا هنا برضو المفروض ان احنا نعلم كل كائن حي موجود فين، لانه احتمال كبير يجيلنا في الامتحان. دلوقتي بقى هنبدأ في الدرس التاني اللي هو اسمه كيف نلاحظ. يعني ايه كيف نلاحظ؟ يعني الكائنات الحية موجودة قدامي، انا ازاي هشوفها او الاحظها؟ احنا لسه قايلين دلوقتي في النشاط بتاع الدرس الاول ان انا عندي حاجة اسمها البحث دوت كنا بنستخدم فيه العدسة المكبرة. اذا كيف نلاحظ؟ برضو هنلاحظ يعني هنبحث، يعني هستخدم برضو العدسة المكبرة. يبقى يمكنك استخدام العدسة المكبرة باحدى الطريقتين. اولا لو انت الجسم يمكن تحريكه زي ورقة الشجر كده، يعني انت مثلا ماسك ورقة الشجر وينفع انك انت تحركها، يبقى هتحرك الجسم للامام والخلف حتى تحصل على صورة واضحة. هتبدأ انك انت تمسك العدسة المكبرة في ايد وورقة الشجر في ايد تانية، وتبدأ انك انت تقرب ورقة الشجر من العدسة المكبرة بحيث انك انت تحصل على صورة واضحة. بينما في الحالة التانية لو الجسم لا يمكن تحريكه زي جذع شجرة مثلا، جذع الشجرة هنا بقى انت اللي هتمسك العدسة في ايد وتحرك وجهك ومعه العدسة للامام وللخلف. يبقى انت هنا اللي هتتحرك مع العدسة، مش هتحرك الجسم لانه الجسم ثابت، انت اللي هتتحرك مع العدسة للامام وللخلف هتحصل برضو على صورة واضحة. يبقى اذا لو قال لي الجسم يمكن تحريكه، يبقى انت اللي هتثبت انت والعدسة وتحرك الجسم. طب لو الجسم لا يمكن تحريكه، يبقى انت اللي هتتحرك انت والعدسة. بيقول لي هنا بقى تنبيه: لا تنظر ابدا الى الشمس مباشره باستخدام العدسه المكبره، لان العدسه المكبره عباره عن زجاج، فلما بتنظر للشمس
بتكبر الصورة، فالنور ممكن يأذي عينيك. تاني حاجة ارتد القفازات اثناء الملاحظة لحماية يديك من التلوث، لان انت عارف طبعا اثناء الملاحظة ممكن تمسك حاجات تكون مثلا مش نظيفة، فالافضل ان انت تلبس جلافز او قفازات. قواعد الملاحظة، هي الملاحظة ليها قواعد. يبقى عند النظر الى الكائنات الحية عن قرب ننتبه الى ايه بقى؟ هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ اول حاجة الشكل، اللون، الحجم. طب تعالوا كده، مثلا انا شفت كائن حي وليكن مثلا عصفور. العصفور دوت شفته مثلا واقف على الشجرة او مثلا في قفص معين، فانا همسك العدسة المكبرة مثلا علشان ادقق فيه واشوف مثلا الريش بتاعه، مثلا حجمه قد ايه، لونه ايه، لون الريش ايه، الشكل بتاعه ايه. نفس النظام في الازهار برضو ممكن انك انت تشوف الحجم بتاع الزهرة دوت ايه، لونها ايه، الشكل بتاعها ايه، هل مدورة، هل مستطيلة، هل عاملة زي ورقة الشجر، وهكذا. يبقى انت في 3 حاجات مهمة لازم نلاحظها: الشكل، اللون، الحجم، ودولت لازم يتحفظوا. لمعرفة تفاصيل بعض الكائنات الحية نقوم باستخدام العدسة المكبرة، ثم نعمل بطاقة لتسجيل الملاحظات. ايه البطاقة ديت؟ هنشوف دلوقتي ازاي نعمل بطاقة بالتفصيل. ازاي بقى نعمل اعداد بطاقة تسجيل الملاحظات؟ يمكنك اعداد بطاقة تسجيل الملاحظات على الكائن الحي نفسه. فهنعمل ايه؟ هنكتب الاول عنوان الموضوع، يعني مثلا البحث عن كذا، عن كائن حي مثلا، يبقى البحث مثلا على ورقة شجر. نكتب مثلا اسمك والصف والتاريخ، التاريخ اللي انت عملت فيه الكشف او الملاحظة بتاعتك. طيب بعد كده هنسجل بقى الحجم ايه، اللون ايه، الشكل ايه، المكان فين. يبقى ال3 حاجات اللي احنا قلنا عليهم: الحجم واللون والشكل، والمكان اللي موجود فيه الكائن الحي دوت، الزهرة او الموجود فيه الكائن الحي زي ورقة الشجر. يبقى اول حاجة هنكتبها عنوان الموضوع، التاريخ والصف والاسم. بعد كده تسجل ما وجدته بقى، رسم توضيحي، خطوط رفيعة اللي هو شكله، جمل وصفية بقى في الاخر كده توصف الكائن الحي دوت، يعني حجمه، لونه، شكله، المكان. يبقى اللي احنا قلناه هنا. يبقى ديت كده البطاقة بتاعة تسجيل ملاحظات، بتكتب فيها عنوان الموضوع، اسمه والصف والتاريخ، وتكتب الحجم والشكل واللون والمكان. نشاط ملاحظة كائن حي عن قرب، استخدام العدسة المكبرة. ما احنا قلنا اي كائن حي بيبقى صغير بنستخدم العدسة المكبرة عشان نلاحظه. فانا عندي مثالين: ورقة النبات وخنفساء الروس. ورقة النبات بننظر على العروق بتاعتها، العروق اللي هي الخطوط اللي بتبقى موجودة فيها دي. يبقى احنا هنا هنلاحظ الخطوط او العروق اللي موجودة على ورقة الشجر. طب خنفساء الروس بنلاحظ فيها ايه؟ مفاصل الارجل بتاعتها، المفاصل او الشكل الرجل بتاعها ايه، الشعيرات الصغيرة اللي بتبقى موجودة على الخنفسة، الشعيرات ديت برضو بنلاحظها. يبقى بنلاحظ الشعيرات الصغيرة عليها ومفاصل الأرجل بتاعتها من خلال برضو العدسة المكبرة. هنعمل بطاقة ملاحظة على خنفساء الرؤوس وبطاقة ملاحظة على ورقة النبات. أول حاجة هنقول عليها اللي هو الطول مثلا حوالي 2 سنتي، ودوت بنقيسه مثلا ساعات بالمسطرة. لكن الطول في ورقة النبات 6 سنتي. طب اللون بتاعها هنا؟ مائل للأسود. اللون هنا بتاع ورقة الشجر أخضر داكن. الشكل بتاعها، شكل هنا شكلها بيضاوي ولها أرجل خلفية طويلة. انما هنا برضو الشكل بيضاوي، شكل بيضاوي يعني عامل كده زي شكل ورقة الشجر. دي برضو نفس النظام، بتبقى تخينة من تحت شوية وبعد كده تدي رفع من فوق. المكان على الأراضي بالقرب من نهر النيل. انما المكان هنا اللي هي اوراق الشجر بتبقى على افرع الاشجار. طب هل المكان بيكون ده ثابت؟ لا، لان احنا قلنا في النشاط اللي فات او في المواطن انه خنفساء الروس بتبقى عبارة عن دمج ما بين السحلية والعقرب، يعني موجودة ما بين الاحجار وفي الظلال بتاعت الصخور. طيب احنا ممكن برضو نكتب هنا ان قامت خنفساء الروس بتحركة كرة الروس مستديرة تماما للخلف بينما كانت تقف على رأسها. يعني احنا هنا بنوصف الحالة اللي انا شفتها عليها. انما هنا برضو لو عايز اوصف ان ورقة النبات هنقول ان هو في عرق طويل في المنتصف في وسط الورقة، اللي هو العرق ده كده الطويل ده، وتتفرع منه شبكة من العروق الصغيرة على جانبيه، اللي هي دي العروق دي الصغيرة دي، هي دي يبقى العرق الوسطي الكبير ده الطويل دايما بيبقى موجود في الوسط، ده العرق الطويل. انما الافرع العروق الصغيرة الاخرى بتبقى على الجوانب اللي هي دي. يبقى احنا هنا في بطاقة الملاحظة قلنا قلنا اللون والشكل والطول والمكان، ووصفنا الحالة اللي احنا شفنا عليها
الكائن الحي ده. احنا دلوقتي الحمد لله خلصنا الدرس التاني اللي هو كيف نلاحظ. هنحل شوية اسئلة ده علامة صح او خطأ امام العبارات التالية. اول سؤال: لا ننظر الى الشمس مباشرة باستخدام العدسة المكبرة. الاجابة دي صح ولا خطأ؟ طبعا صح، لان احنا قلناها في التنبيه في اول الدرس. تاني سؤال: نكتب عنوان الموضوع في بطاقات الملاحظات. طبعا بنكتبه، لان احنا قلنا بنكتب عنوان الموضوع، بعد كده الاسم، الصف، التاريخ، وبعد كده بنوصف الحالات بتاعتنا. تساعدنا بطاقة التسجيل الملاحظات على أن نذكر ما لاحظناه. طبعا صح، لأن هي أصلا بطاقة تسجيل ملاحظات، يبقى أكيد هنذكر ما لاحظناه. يمكن استخدام العدسة المكبرة مع الأشياء التي لا يمكن تحريكها. طبعا صح، لأن احنا قلنا إن أنا عندي جذع الشجرة مينفعش نحركه، بس ايه اللي بيتحرك؟ احنا والعدسة المكبرة. ما الذي يمكن وصفه في بطاقة تسجيل الملاحظات؟ الحجم والشكل واللون والمكان. ما العناصر الأساسية للتسجيل في بطاقة الملاحظات؟ لسه قايلينهم، الشكل واللون والحجم، دي العناصر الأساسية. طيب اشرح كيف تستخدم العدسة المكبرة في فحص صغير. هتشرح لي طبعا ان هما الحالتين، لو الجسم ثابت فاحنا اللي هنتحرك بالعدسة المكبرة، ولو الجسم متحرك احنا هنثبت بالعدسة المكبرة ونحرك الجسم ده. ما الذي يسمح برؤية تفاصيل دقيقة في الكائنات الحية؟ العدسة المكبرة هي ديت اللي بتساعدنا او بتسمح لنا ان احنا نشوف التفاصيل الدقيقة في الكائنات الحية. وبكده نكون خلصنا الجزء اللي احنا شرحناه في الفيديو النهاردة. استنونا ان شاء الله في الفيديو القادم.